16 من يناير 1991 تم إقلاعي من قاعدة القادسية الجوية بتشكيل مكون من طائرتين ميك 29، حيث كنت قائدا للتشكيل، وبعد الإقلاع فقد الرقم 2 الاتصال البصري لطائرتي. بعد ذلك انفصل عن التشكيل وأمر بالبقاء فوق دائرة المطار بارتفاع 3000 متر، وأنا تم توجيهي من قبل الرائد خالد القيسي ضمن مركز توجيه رادار حديثة التابع للقاطع الأول. حيث تم توجيهي لوحدي نحو 4 أهداف كانت بارتفاع 9000 متر، وأخبرت فيما بعد بأنه كانت هناك 4 أهداف أخرى، لذا أمرت بالطيران بارتفاع 1000 متر والتوجه نحوها وفتح الرادار والتسلق لارتفاع 9000 متر. وعند وصولي للارتفاع المذكور أخبرت بأن الأهداف قد انحدرت للارتفاع الواطئ، فقلبت الطائرة ورأيت الأهداف بصريا وبمسافة بعيدة. لما زولوا هدف معادي باتجاه 180 اندفع بالعمق. على يميني وعلى شكل تشكيلين لا يمكن تمييزهما لبعدهما، فقمت بالانحدار السريع إلى ارتفاع 1000 متر والقفل على إحداهما بواسطة نظام القتال القريب الحراري. إطلاق صاروخ R-60 الحراري وتحقيق إصابة مباشرة. القفل والإطلاق على الطائرة الأخرى وفك الاشتباك بسرعة بسبب تحذير بقلة الوقود. حيث قمت بإطفاء الحارق الخلفي والسحب للأعلى لعمل مناورة رول أوف ذا توب والرجوع باتجاه منطقة الكيلو 160 الذي كانت تبعد مسافة 30 كيلومتر، للنزول بصعوبة، فخرجت من المناورة بارتفاع 6000 متر وبسرعة 700 كيلومتر في الساعة، لذا تم ملاحقتي من قبل تشكيل مكون من طائرتين نوع F-15.
إطلاق صاروخ سايد ويندر الحراري أيضا ومن الخلف وأسفل طائرتي، وكانت إصابة مباشرة في منطقة الذيل وانهواء الطائرة وسط سحابة من الدخان والشظايا والدوران نحو اليسار والانحدار وفقدان السيطرة عليها. عندها غادرت الطائرة بواسطة كرسي القذف، وبعد خروجي من الطائرة كانت المظلة غير مفتوحة عند ارتفاع 6000 متر. عندها شاهدت تشكيل مكون من طائرتين نوع F-15 وكنت باتجاه قرص الشمس بالنسبة لهما، فلم يشاهداني، لذلك ظنوا إني داخل الطائرة وعملوا دوران حول الطائرة إلى أن وصلت الأرض فاعتقدوا إني داخلها، ثم عادوا إلى منطقة الاشتباك الجوي السابقة. أثناء انطلاق الكرسي حدث انزلاق للأحزمة الكتفية الخاصة بالمظلة ووصولهما للمرفقين بسبب التعجيل العالي للقذف وطول الأحزمة الكتفية بالنسبة لجسمي. عند انفصال الكرسي عن الطيار لم ينفصل الكرسي، حيث بقي متعلق بواسطة جهاز التوازن الذي نفذ من خلال أحزمة المظلة الكتفية. انفتحت المظلة بارتفاع 4000 متر حسب ما مقرر، وأنا أحاول التخلص من الكرسي بواسطة دفع الأسطوانات لإعادة تعبئتها الواحدة بالأخرى نحو الكرسي، ولكن باءت بالفشل. يبلغ وزن الكرسي 150 كيلوغرام، وهذا أصبح وزن إضافي على المظلة، مما أدى إلى زيادة معدل سرعة النزول نحو الأرض، علما أن معدل سرعة النزول الاعتيادية لنزول الطيار بالمظلة هي 7 متر ثانية، وعند إضافة وزن الكرسي البالغ 150 كيلوغرام تخيلوا كم تبلغ سرعة معدل النزول للمظلة، إضافة إلى عدم توازن المظلة. لذلك عند وصولي للأرض كانت هناك صدمة كبيرة لا يمكن أن يتحملها الجسم البشري. شدة الاصطدام بالأرض أدت إلى كسر انكباسي شديد للفقرة القطنية الأولى وخلعها، وضرر الحبل الشوكي بمنطقة ذيل الحصان، وكسور انكباسية أخرى وانزلاقات في الفقرات القطنية والعنقية، وشلل الأطراف السفلى الارتخائي غير الكامل. بعد ساعة تقريبا تم إنقاذي من قبل بعض الريفيين، حيث قاموا بإنقاذي وتوصيلي إلى أحد المراصد التابعة للدفاع الجوي. تم إخبار قاطع الدفاع الجوي عن طريق المرصد المذكور، وعند وصول الخبر للقاعدة الجوية هنا جاء دور آمر السربي 39 المقدم الطيار محمد علي داود، حيث لعب دورا فاعلا في الضغط على الحركات لتنفيذ عملية بحث وإنقاذ بواسطة طائرة الإنقاذ بيكي. وقام كل من الطيارين النقيب الطيار حيدر راضي والملازم أول الطيار حذيفة عبد الغفور بتنفيذ عملية الإنقاذ البطولية رغم كل المخاطر، وتم تنفيذ الواجب برفقة الرائد الطبيبي معد، حيث كان آمرا لمستشفى قاعدة القادسية الجوية، وكذلك المضمد جبير.